الإخوان والأخوات، السلام عليكم. نتمنى تكونوا دائما يا رب بألف صحة وعافية. توصلنا بعدد كبير من الرسائل ديالكم، مشكورين عليها. سبحان الله، واخا ما كتعرفوش بعضياتكم، الموضوع ديال هاد الرسائل كان واحد، وهو الله يخليكم بغينا عروض عمل في المراكز التجارية الكبيرة. وحنا من جهتنا أحبابنا أعضاء قناة خدمة جوب عمل بحثنا لكم في هذه المسألة، وفي هذا الفيديو جيناكم بإعلانات من المركز التجاري بريكوما. غادي نوريوكم آخر الإعلانات اللي كاينين، وماشي غير الإعلانات، غنوريوكم كيفاش تدفعوا طلب العمل عندهم اللي غيبقى ساري المفعول. يعني غتحط الطلب ديالك مع السي في اللي ما عمره غادي يموت. نهار غيكون عندهم شي خصاص وانت فعلا كتوفر فيك الشروط، كون اكيد راه غيتصلوا بك. بلا ما نطولوا الهضره بزاف، مشينا على بركه الله. اذا الاخوان والاخوات، كيف ما تتشوفوا ملي تندخلوا الصفحه الرئيسيه ديال بريكوما تتكون على هذا الشكل هذا. هذه هي الصفحه الرئيسيه، نقدروا نهبطوا نطلعوا. الصفحه اللي تتعرض فيها مختلف المنتوجات والجديد ديال بريكوما. حنا هادشي كامل في هذه اللحظه هذه ما تيهمناش، اللي تيهمنا هو هاد لاكاز هذه اللي عندنا في الفوق على اليمين، هي هذه اللي مكتوب فيها امبلوا. غادي نضغطوا عليها مباشره تنخرجوا في عروض العمل الحاليه. هنا كما تشوفوا عندنا نو زوفر فعلا. دونك فوالا، هادو هما اخر لي زوفر، اخر عروض العمل اللي كاينين في الصفحه ديال بريكوما. اذا كما تشوفوا الطلب الاول طالبين دي شيف دو غيون، يعني رؤساء اقسام. باش نعرفوا التفاصيل ديال هذا الطلب هذا، اشنو تيطلبوا باش يقبلوك، غنديروا هنا فواغ لوفر. هنا تيعطونا التفاصيل، عندنا غاتاشي او شيف دو سيكتور او ديريكتور ماغازان، يعني غتكون عندك صله مباشره والمسؤول ديالك هو المسؤول عن السيكتور او لا مدير المحل. من المهام ديالك غادي يكونوا هو انك تسير وتأطر فريق المستشارين ديال المبيعات، تأمن لا موبيليزاسيون، يعني تأمن التحرك ديال فريق العمل باش تحققوا الأهداف وتحققوا رقم الأرباح اللي محدد. يعني هنا تكونسيي، تنصح وتوجه الكليان، تضمن واحد تسيير جيد ديال الستوك على حساب الطلب وعلى حساب الاحتياجات ديال الكليان، تأمن واحد ان المسائل ديال لي غيون ديال الاقسام تكون كلها منظمه يعني السلعه تكون كلها منظمه ومضبوطه مزيان. البروفيل، يعني انت خاصك يكون عندك ان باك بلس 4 مينيموم، يكون عندك الباك ديالك زائد 4 سنوات في كتقني او لا في الكوميرسيال، تكون عندك تجربه في التسيير ديال الفرق ديال العمل، يكون عندك حس المسؤوليه وتكون كتعرف التواصل مع الناس وتعطي الافكار ديالك مزيان. اذا الا كنت انا مهتم بهذا العرض هذا وكتوفر فيه الشروط، مباشره غادي نضغط على بوستولي. كتخرج لي هذه الصفحه هذه اللي غنعمروها، غادي نتكلموا عليها في الاخير، تنشوفوا العروض كامله اللي كاينه الا سمحتوا. غادي نرجع بريسيدون مزيان. عندي العرض الثاني هو بنفس الطريقه، كونسيي او لا كونسيير دو فونت سبيسياليزي، يعني مستشاري او لا مستشارات مبيعات متخصصين. نفس الطريقه الا بغيت نعرف التفاصيل كندخل هنايا، عندنا مستشاري مبيعات متخصصين في الكهرباء، في الاضاءه، في الصباغه، في لادروغري، في الكانكايغي، في الادوات، يعني الادوات العمليه، في الجارديناج، في المسائل اللي كتكون في يعني في البلانير، في الجرداء او لا في السانيتاري، يعني الروبينيات وما الى ذلك، وفي الديكوراسيون. هادو هما المطلوبين في هذا العرض اللي هو ثاني. تفاصيل ديال الاعمال ديالك، يعني باش غادي تقوم، اشنو المطلوب منك واشنو خاص يكون عندك. كما تنشوفوا هنايا يكون عندك الباك ديالك سنتين تقني او لا تجاري، وتكون عندك تكون كتعرف تواصل. هذا هو اللي مهم في هذا البوست. بنفس الطريقه كتلقاو هنا بوستولي، غير كتضغط عليها مباشره غتعطيك الصفحه باش تسجل المعلومات ديالك. وكيف ما تشوفوا هنايا عندنا انهم تيطلبوا دي كيسيير اسيستون داكوي، يعني السيدات اللي غيتكلفوا بلاكاس ويكونوا مساعدات في الاستقبال. الى دخلنا هنا التفاصيل فواغ لوفر،
اشنو المطلوب؟ غتكون عندهم علاقه مباشره بالشاف ديال لاكاس. خاص يكون عندهم حس تجاري متطور، تكون عندهم القدره ديال الاتصال وكيعرفوا يتعاملوا مع الناس، يكونوا اجتماعيين، بون ايلوكيسيون، يعني يكونوا انيقات، سمحوا لي، يكونوا انيقات. المستوى الدراسي مينيموم يكون باك، وتكون عندهم 30 سنه على الاقل. بنفس الطريقه الا درنا هنا بوستولي مباشره تنخرجوا في الصفحه اللي خاصك تعمر فيها المعلومات. وغادي نشوفوا الا سمحتوا هنا بقيه العروض. عندنا هنا مورا لي كيسيير عندنا اجون دو لا ريسبسيون مارشانديز، يعني دي زاجون اللي غيتكلفوا باستقبال السلع. بنفس الطريقه كندخلوا فواغ لوفر، تلقاو المعلومات المفصله على اشنو الخدمه ديالك بالضبط وشنو المطلوب، يعني مستواك الدراسي. بنفس الطريقه عندنا هنا اجون دو سيكوريتي اي دو سورفيونس، يعني دي زاجون دو سيكوريتي واللي كيامنوا المحلات التجاريه، اجون سيف و دي زاجون كوميرسيو. غندخلوا في اي وحده دابا غير باش نفهموا. كنديروا مثلا فواغ لوفر، كندخلوا كنلقاو التفاصيل، لقينا بان كيتوفروا فينا الشروط وباننا قادرين نقوموا بهذا العمل. كنوريكم على بوستولي. اون فوا ضغطنا على بوستولي كنبداو بهنايا. عندنا في الخانه الاولى هنا تنعزل واش بغيت ندير ستاج او لا من اجل العمل. في الحاله ديالنا حنا غنعزلوا امبلوا. مزيان، كنختار السيرفيس. مزيان، كنختار السيرفيس، كنحل هنا تنختار السيرفيس اللي غادي نخدم فيه. كما تشوفوا هنا عندي اشا، يعني سيرفيس ديال المشتريات، اوبيراسيونيل، شيف دو غايون، كونسيي. تنختار اجون دو سيكوريتي. احنا مثلا نديروا اجون دو سيكوريتي. مزيان، وليكن اجون دو سيكوريتي. مزيان، تختار لينا اجون دو سيكوريتي. هنا كندير نون كومبلي ديالي، تنكتب الاسم والنسب ديالي. سيفيليتي تنختار هنا واش مادموزيل، مدام ولا مسيو. مزيان، تندخل الايميل ديالي هنايا. وهنا عندي الكود بوستال، واللي ما عارفش الكود بوستال ديالو المساله بسيطه بزاف. كتدخل لجوجل كتكتب المدينه والحي ديالك، كتكتب كود بوستال. مثلا نقولوا اي مثال، نقولوا كود بوستال كازابلانكا المعارف، تنكتبوها غادي يعطينا الكود بوستال مباشره. مزيان، ملي عرفنا الكود بوستال ديالنا ودرناه هنايا، هنا تندير تاريخ الازدياد ديالي بالنهار بالشهر وبالسنه. كنقيد رقم الهاتف ديالي هنايا. مزيان، تنقيد المدينه ديالي وتندير باركورير باش نجيب السيفي. تنوريك على باركورير، ملي كنوريك كيعطيني مباشره لورديناتور ديالي. تنعزل تندير اوفغير، ومباشره من بعد اوفغير كيتحط السيفي ديالي هنايا. مزيان، اون فوا تحط السيفي ديالي هنا عندي ميساج. هنا كيخصكم اخواني اخواتي تبدعوا، يعني كتكتب واحد الرساله مفصله كيكون فيها شكون نتايا، علاش بغيتي تخدم مع بغيكوما، واشنو اللي غتضيف لفريق العمل. يعني بين المهارات ديالك هنايا. تدير اونفوي. انا غتلاحظوا الا درت اونفوي غيعطيني مجموعه ديال الاغلاط بانه ما عمرت والو. المهم نتوما ملي كديروا اونفوي مباشره الطلب ديالكم كيمشي للاداره ديال بريكوما. هادو فيما يخص العروض. نفس الطريقه الا ما لقيتش عرض العمل اللي كيناسبني هنايا، تنهبط لتحت كنلقى هاد الخانات، هاد الاقسام اشا. بنفس الطريقه ماشي مشكل ندخل اي واحد، ما كاين حتى شي مشكل ندخل اي واحد. دخلت هنا كليكيت عليه كيعطيني نفس الخانات اللي خاصني نعمر. غير هنا فين تنختار فاش بغيت نخدم في بريكوما. مزيان، تنحددو، تنختار هنايا ستاج ولا امبلوا. بنفس الطريقه تنعاود نعمر المعلومات ديالي. باركورير تنجيب بها السيفي كما قلنا. هنا تنبدع، تنبين علاش باغي نخدم في بريكوما وشنو اللي غنضيف لفريق العمل. وهنا تندير اونفويي مباشره. كيمشي الطلب ديالي. وكنتمناو التوفيق لجميع الاخوان والاخوات، والله يسهل الامور للجميع.